انا نعطيك هاد 80 درهم واجي ضرب ليا جوج ريبوات ديال هاد الورقة ديالك، ضرب ليا جوج ونعطيك انا 80 درهم. دخل معايا الريب ونضرب انا وياك المقص باش تعرف العذاب ديالها وتجرب العذاب باش تحس بال pauvre. راه حنا اللي خدامين عليكم السي محمد، اللي كنضربوا تماره، فيقوا مع 4 الصباح وما نمشيو 4 العشيه، ولا عطيتونا العطاش ما نسالوه حتى 12. تعطينا انا bataillon ديال ريبوات نسالي لك حتى 12، نولي حالتي بحال تاع الكلب. علاش؟ على جوج ريالات. ما عندكمش الضمير؟ واش ما عندكمش الضمير اللي انبكم؟ راه اليوم الدنيا وغدا الاخرة. احسب لك هديها معاك والله لا ديتها معاك، هاد العرق ديالي يتبع بابك حتى الاخرة تما، ونحيدو لك من عينيك، نقطر لك عرقه عرقه كما قطرتو انا هنا في الدنيا نقطروه لكم في الاخرة. وشو شحال من ذنب وشحال من واحد غادي يتابعك، الملايين اللي غادا تتابعك. وسير الله ياخذ فيكم الحق نيابة عني وعن هاد الامة الالهية اللي كتخدم في ال ferme. سيروا الله ياخذ فيكم الحق، كما معديين علينا بالجريالات، كما حاقريننا وظالميننا في هاد البلاد. سيروا الله ياخذ فيكم الحق. والمخير فيكم شحال من واحد كيدوزها عن الطباق، المخير فيكم اللي كياكل ديال عباد الله حق اللي ليه الحق ما عايش هاني. والله لا داك النعاس بالليل، انا راه كنحط راسي بحال الحمار، كنمشي كنغسل كنحط راسي ما كنفيق حتى الغد مع 4. وانت الله لا داك النعاس وما شربتي الدواء، اللهم بلعتي لا داك النعاس. علاش؟ حيتك ما مصفيش. صفي مع الله ومع العبد، كون على يقين غتعيش بخير. اما باش تقول باغي دي الدنيا والله.